بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا وقفنا في المرة اللي فاتت ان احنا جبنا ماشين وجبنا الانيشيال بيرتشيز بتاعها 20,000 والسالفج 4,000، وقلنا الانفستمنت لما نشغلها $5,000 لمدة 5 سنين، والاوبريشن مينتنانس، وجبنا الريكفري بتاعت الكابيتال حسبناها، خدنا الكوست الاولاني ناقص السالفج وحولناه الى يونيفورم لود، وبعدين ضفنا عليه الاوبريشن والمينتنانس، فطبعا هو السميشن هيطلع نيجاتيف، وضفنا عليه الاوبريشن مينتنانس وطلع هذا المبلغ 5120.76. وقلنا الاوبريشن ريفينيو 5000، استنتجنا انه في خساره. هنقنن هذا الكلام في قوانين. ايه الاكسبريشنز اللي هي لها علاقه بهذا الكلام؟ يظهر عندنا 3 اكسبريشن: اي اي بي، او ساعات يكتبوه اي يو اي بي، اللي هي الايكويفالنت يونيفورم انيوال بنفيت. ده بتاع البنفيت. البنفيت اللي هو المكسب اللي انت بتكسبه نتيجه تشغيل المعده، اللي هو الكاش اللي بيجي لك انكم، اللي هو الانفلوس اللي هو اشارته بوزيتيف. والعنصر الثاني اللي هو الاي اي سي، وساعات يكتبوه اي يو اي سي، ايكويفالنت يونيفورم انيوال كوست. يبقى بيحط هو كلمه يونيفورم كاكسبريشن ان هي متساويه، انيوال يعني كل سنه متساويه. وده بيجي من حاجتين: من الكابيتال ريكفري اللي احنا شفناه، ومن الاوبريشن مينتنس، لان الاثنين في الاتجاه السالب نازلين لتحت. بيطلع العنصر الثالث اللي هو الاي اي دبليو، او الايكويفالنت يونيفورم انيوال وورث، هو الفرق بين الاثنين. الفرق ده مهم ليه؟ لانه هو بياخد الاي يو اي بي ماينس الاي يو اي سي، هيدي لك القيمه البوزيتيف. لو هي اكتر من الصفر يبقى الانفستمنت تمام، لو هي اقل من الصفر طلعت ماينس، معنى كده الاوبريشن مينس والكابيتال ريكفري اكبر من القيمه بتاعتهم، اكبر من قيمه الفلوس بتاعه الانفستمنت، وبالتالي يبقى الموضوع فيه خساره. نشوف مثال مع حضراتكم. بيقول لك an asset has initial cost 100,000، ادي ال 100,000، and estimated salvage value of 40,000 after its 6 year of surface life. يبقى ياخد السالفج 40,000، وده المقياس بتاعنا اللي هو 6 سنين. estimated operation maintenance costs are 50,000 in year 1 increasing by 6,000 per thereafter. هنا بقى عشان نفتكر موضوع الجريد اللي هو الزيادة، ابتدى ب50,000 وزود 6 وانت ماشي طول 6 سنين، فابتدى بال50 56 62 68 و74 80,000. فبيحصل نوع من الايه اللي هم نوع من الزيادة اللي هو الجريدينت. فاصبح دلوقتي في جريدينت، قيمة الجريدينت ده 6000. اوكي. The asset expected to generate annual benefit $110,000. ادي ال 110,000 في فترة ال6 سنين، يبقى هنا 110 ماشيين من 1 لغاية 6. Is it desirable investment؟ FMARR 20%. هو بيسأل هل هذا الاستثمار مقبول؟ يبقى على أي أساس أقدر أقيم هذا الاستثمار؟ أقدر أقيم هذا الاستثمار زي ما اتفقنا باستعمال الايكويفالنت انيوال يونيفورم وورث، وباستعمال معادلات زي ما احنا هنشوف. الاول حاجه هناخد نقول الايكويفالنت انيوال كوست هو عباره عن شقين: الشق الاولاني هو الكابيتال ريكفري، والشق الثاني اوبريشن ومينتنس. فبنحسب الاول واحده واحده عشان نحسب القوانين، كل واحد بالقانون بتاعه. يبقى الايكويفالنت يونيفورم انيوال كوست بتاع الريكفري كابيتال ريكفري بيساوي العنصرين: العنصر اللي هو ناقص 100,000 والعنصر اللي هو 40,000. فناقص 100,000 في ايه على بي، لان انا عايز اوصل للايه، كوما 20% اللي هو الام اي ار جيفن، والستة اللي هي 6 سنين. ده ماينس وده بلس ال 40,000 وده فيوتشر، يبقى ايه على اف كوما 20 كوما 6.
اذا ما قعدش الجدول يبقى نستدعي القوانين اللي هي بتاعت الاي على بي بيساوي اي في 1 زائد اي اس ان على 1 زائد اي اس ان ماينس 1. يبقى عندي الاي 20%، 1 زائد الاي 1.2 اس 6 على 1.2 اس 6 ناقص 1 يديني 0.3007. الاي على الاف ايه حكايته؟ الاي على الاف هو عباره عن اي على بي في بي على اف. فلما انت بتاخد نفس العلاقه دي وعلاقه البي على الاف 1 زائد الاي اس ماينس ان، فدول هيطاروا بعض ويبقى 1 زائد اي اس 0 بواحد، وبالتالي هتطلع اي على 1 زائد اي اس ان ناقص 1. الاي 20% والواحد اهو، والواحد زائد الاي ب1.2 اس 6 ماينس 1 يديني 0.1007. يبقى انا اقدر احسب دلوقتي الجزء الخاص بالكابيتال ريكفري. يبقى الاي سي الاي اي سي او الاي يو اي سي بتاع الكابيتال ريكفري هو ناقص ال100,000 في المعامل بتاعها 0.300 زائد ال40,000 في ال 0.10071 هيطلع ناقص 26,042. نيجي موضوع بقى الاوبريشن عندي جريدينت يبدأ ب50,000 وبيزيد 6,000. يبقى العنصر بتاع الاي يو اي سي بقسم هذا الجريدينت زي ما نفتكر، بناخد ال50,000 كيونيفورم وناخد علاقة الجريدينت. يبقى الكومبوننت ناقص 50,000، وده انا مش محتاج ادخله بضربه في حاجة لان هو انيوال اوبريشن مينتنس ثابت 50,000 يونيفورم لود نازل لتحت ناقص 50 ناقص الجي اللي هي 6,000 في معامل ايه على جي طاروا بعض يطلعين الايه كوما اي برسنت ان. الاي على الجي بيساوي 1 على اي ناقص ان على 1 زائد اي اس ان ماينس 1. الاي 20%، 1 20% ناقص ال6 على 1.2 اس 6 ماينس 1 تطلع 1.978. يبقى بعد كده هنروح على الاي يو اي سي بيساوي ناقص 50,000 ناقص ال 6,000 اللي هي بتاعت الجريدينت في 19788 يطلع ناقص 61. يبقى اصبح التوتال اي يو اي سي بيساوي ناقص ال 26,042 بتوع الكابيتال ريكفري ماينس الاوبريشن والمينتنس، فاصبح التوتال اي يو اي سي بيساوي ناقص 87,915. اخر مرحله بقى اللي هي حساب الاي يو اي بي، وده سهل لانه اوريدي مدينا $110,000 على 6 سنين. يبقى اخر علاقه اللي هي equivalent uniform annual worth بيساوي equivalent uniform annual benefit المنفعه ناقص الخساره او الكوست ناقص السميشن اللي هو 87,915. 110 ناقص 87,915 يساوي 22,085. يبقى هذا يمثل له استثمار. ليه؟ لأن قيمة الفرق ده أكبر من الصفر، وبالتالي investment is acceptable. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.